بس لو بدك تميل ايديك لقدام عشان نمسك القطعة هيك. تمام. تعرف تقصي الاظافر ها؟ انا انا ماسكها، ماسكها راسها كثير، بتعرفي تقصيها؟ بترضاش تخليني اقص. انا ماسكها، احنا ماسكينها كثير منيح. احنا كثير منيح ماسكينها. ولا زيتونه. كثير منيح.